السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. غنقوموا بتتمه الميزاجور ديالنا، حيت اخر حاجه درنا الميزاجور مود ديكونكتي، ودابا غنديرو بالبروسيدور. البروسيدور صايبتهم غادي نيكزيكوتيهم دابا باش يشوفوا معايا. نديرو اكزيكتي الاولاني اكزيكيوت، مشى. زين نديرو الثاني حتى هو نديرو ليه اكزيكيوت، مزيان. شوف الثالث حتى هو ديال موديفي حتى هو نديرو ليه اكزيكوت ديالو ب F5 باش نخدم لينا. مشى تاني اكزيكيوت هاد الاخراني ندير اكزيكيوت ب F5. غادي نمشيو للفيزيال ستوديوم ديالنا، غنديرو هنا دبل كليك على الفورمولير ديالنا. كما العاده غنمشي نخدمو هذاك الايزن ديالنا سيستم 1 داتا 1 SQL كليون. وكلنا كوبيتهم قبيله وما والو. مزيان. غادي نديرو واحد الداتا تابل اسمها تيبي، نسوي نيو داتا تابل، وهنا نخدمو SQL command، نديرو CMD من نيو SQL command. غادي نديرو واحد SQL reader، نعرفو كيفاش نخدمو، اسمو read بحال نمشيو للوب ديالنا. غادي نديرو فيه واحد سترينغ، ندير واحد الروكيت نسميوها، ندير فيها select تساوي لنا select asterisk from T module 1. نديرو اكسنتي اللي عندنا تساوي لنا نيو SQL command اللي عندنا. نحطو الروكيت ديالنا، نحطو لا كونيكسيون ديالنا، ونديرو تراي كما العاده والكاتش. نفتحو كونيكسيون ديالنا اوبن، ندير الكونيكسيون ديالنا. وهنايا غنديرو واحد الحاجه زوينه، نديرو تي بي داتابل وهاد اللود ديالك غنعمروها باش cmd execute reader. غنديرو هنا cn ونسطو الكونيكسيون ديالنا. ملي تعمر لك الداتا تابل ديالنا بالمعلومات نسطو الكونيكسيون ديالنا. غادي نديرو دي جي في DataGridview اللي عندنا، وان داتا سورس ديالها غادي تساوي لنا الداتا تابل اللي عمرناها SQL Server. وهنا نديرو واحد الكاتش، نديرو SQL expression، نديرو واحد الميساج بوكس بوان شو ديالاش ديال x بوان ميساج. وغندير واحد الحاجه زوينه عاوتاني باش نتيستيو هادشي. نمشيو للبروغرام، ملي يبدا لينا نخدموها بالطابل ديال هذا اللي موديل. نكزيكوتيو البروغرام ديالنا، نشوف واش خدم لينا ولا لا. اما نشوف المعلومات اللي عندنا، يعني لي موديل السيم ديالهم شحال من ساعه فيهم في كل موديل. مزيان، هادشي خدم لينا هو هداك. نمشيو لي موديل ديزاين. دابا نمشيو نصايبو دابا بوطون اجوتي، دبل كليك على بوطون ديالنا، غنديرو تراي، غادي نديرو cmd تساوي لنا نيو SQL command اللي عندنا. وهنا غنكتبو السميه ديال البروسيدور ديالنا اجوتي، وغنعطيو هنا cn ديال الكونيكسيون ديالنا. غنديرو cmd بان كوماند تيب يساوي لنا كوماند تيب بان ستورد بروسيجر. غنديرو cmd بان parameters بان add with value. وهنا نكتبو الفاليو اللي عندنا. الفاليو عندنا هو ديال انتيتيلي اللي كان في التكست انتيتيلي 1
عفوا text انتيتي بوان تكست، حيت عندنا الكود ديال الموديل كتكتبو لينا اوتوماتيكمون اند كتكتبو اوتوماتيكمون بوان تكست. عندنا تاني سي ام تي بوان بارامترز بوان ادويد فاليو. عندنا الفاليو الثاني هو ماس هورن اللي كاين نديرو هنا انت بوان بارتس بوان تكست ديال الماس عفوا ديال كامبو بوكس بوان تكست. غنديرو هنا نديرو هنا سي ان بوان اوبن سي ان empty بوان execute non query ونديرو cn بوان close ديال الكونيكسيون ديالنا. نديرو الكاتش ديالنا في SQL expression نديرو ميس بوكس بوان show breaks بوان message. واخا نديرو حاجة ثانية وحدة أخرى، نديرو public void one load ونشتغل الشي كامل اللي عندنا في اللود، ناخدوه كامل نديرو ليه كنترول اكس ونحطوه في هاد البروسيدور صايبنا وغنعيطو عليه في اللود. وغنعطو ليه حتى هنايا حيت ملي غادي نديرو الاجوطي نعطو اللود ديالنا باش نشوفو باش نشوفو التغير نديرو في الداتا جريد فيو اللي عندنا. نتسناو الكومبيلاسيون ديال البروغرام ديالنا. نختارو نديرو تنيك بي اش بي لا حاجة اسمها اش بي شي لغة اخرى نديرو جافا سكريبت نديروها جافا ومعندناش نعطيوها 200 ساعة نديرو اجوتي. درنا جوج ديال درنا بزاف ديال اس دونك نشوفو دابا نديرو جافا نديرو 200 ساعة نديرو اجوتي تلقى نشوف معنا غتزاد عندنا في الباز طوني اللي خدام مزيان. متنساوش الا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لايك وسبسكرايب للقناة وشاركوا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم.